الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قم شيخ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، فتبارك الله أحسن الخالقين. صدق الله العظيم. إخوتنا في الله، في الأيام العشرة التي مضت في المملكة التركية الحبيبة، كنا أصدقاء، ثم صرنا إخوة، وبعد ذلك طلاب النور. الحمد لله، كما قال الشيخ سعيد النورسي: المتعلق برسائل النور له درجات ثلاث: أولا صديق، ثانيا أخ، ثالثا طالب. الحمد لله صرنا طلبة لرسائل النور. وبعد ذلك أيها الإخوة، في الحلقات الماضية لقراءة رسائل النور قد شعرت شعورا كاملا أن الشيخ إحسان قاسم صالحي هو له معرفة خاصة، هو عارف بالله في هذا الزمن في مملكتكم التركية، في دولتكم التركية، لأن الشيخ حينما هو يدرس ويشرح كلمات النور وكلمات سعيد النورسي، نحن نشعر أنه يتكلم بنور قلبه، لا باللسان، بنور قلبه. له نور من نور الله، له نور من نور الله، لأنه فنى في رسائل النور وصار قلبه منورا بنور الله. الحمد لله. وبعد قد عهدنا بعد الإياب إلى بلادنا أن نعقد هناك أيضا حلقات لقراءة النور، وكنا نسعى نشر فكرة العلامة سعيد النورسي. العلامة سعيد النورسي رجل فكري له حمية إسلامية. إنه بذل جهوده كلها في صيانة الإيمان والعقائد الإسلامية، خاصة في دولتكم هذه. ولكن هذا الفكر ليس خالصا لدولتكم، بل علينا العلماء الهنديين أن نعيد أنفسنا للمستقبل، لأننا ننظر الأيام الآتية المقبلة في الهند، لا قدر الله لنا، ليست أيام صالحة للمسلمين والإسلام. ولكن حينما ندعو الله عز وجل ونسعى كما سعى السعيد النورسي رحمه الله
حفظ عقائد المسلمين وإيمان المسلمين إن شاء الله ننجح في الهند أيضا. ولكن الفكر ليس كافٍ، بل له سعي متوالي لازم، وأن ليس إنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرضى. أدعو الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذا الحفل النوري، جمعنا في الجنة كما قال الله عز وجل: نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم. جزاكم الله خيرا. وأخيرا أشكر لمؤسسة اسطنبول أنه دعانا لفهم ولقراءة رسائل النور بديل للرباط، وخاصة أخونا سعيد صاحب مطعم دين ربا في أردو ليس شيء. فندقه بالربا ورجل هو أيضا بالربا. ونحن نقول جزاكم الله كما هو يقول. جزاكم الله يوما صليت صلاة الفجر في مسجد وخرجت منه وأذهب إلى مسكني فتخطف بي وقطعني. قلت له: جزاكم الله خيرا. فقال: لا، جزاكم الله خيرا وأطعمكم طيرا وزوجكم بكرا. الأول الثاني كاف لي يا شيخ، وزوجكم بكرا. مرارا. ونحن نقول له هذا الدعاء، ونحن ندعو له هذا الدعاء إذا ليس بالواحد مع الجماعة، ليس مني بل من الجماعة كلها. ونقول جزاكم الله أخيارا وأطعمكم الله طيورا وزوجكم أبكارا. جزاكم الله خيرا.